معقول اللسان يتراجع لورا؟ نعم، إنه توتر صوتي شائع. لما بيرجع اللسان لورا بيؤدي لأنه هو يثبت الحنجرة أو يخفضها، وهيك بيصير في عنا صعوبة بحركة الحنجرة. لهيك بدنا نعمل هذا التمرين لحتى نخليه مدفوش لقدام، يلي هو كي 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 بارم، كي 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 بارم، كي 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 كي. يلا قولوا معي كي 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 بارم، كي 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 كي. دربوا منيح.